تتابعها معكم سلمى الجمل. إليك سلمى. شكرا ازدهار. مستمرون ونحن نشير إلى أن هذه المدينة هي الأكثر تعرضا للصواريخ منذ بداية هذه الحرب. عمدة المدينة كانت تحدث قبل أيام عن أكثر من 1000 صاروخ طال هذه المدينة، وأكثر من 170 صاروخا سقط بالفعل في شكرا داخلها. إلياس. Praise is not from other people, but from God. Romans 3. What advantage then is there in being a Jew? Or